يا بني كوكبنا الأرض فأصلنا تراب، فمن لسان الحب يهدى لكم هذا الخطاب. فلنتبع رضوان ربنا فلله المآب. قد جاءنا نور من الله وجاءنا كتاب، علم لكل الناس ما فيه ارتياب، به الهدى إلى الصراط والصواب. فمبناه ومعناه حسيناه حسيناه حسيناه، هذا سبيل للهدى وللسلام، كما الحسين منقذ كل الأنام. وحسينا اسمك يا ابن آدم أمانة صنه كريما، فإن تغير خلقه أطعت شيطانا رجيما. عقلك زينة فسله منطقا حرا سليما، يجبك بالفطرة كن معتدلا ومستقيما. كرمت خلقا فاشكر الله العظيما، أعطاك مظهرا سويا وقويما. فمن تاه فقد شاه، حسيناه حسيناه حسيناه. من ذكر بفطرة الله وأنثى، من شذ صار مهلكا نسلا وحرثا. وحسينا يا أيها العالم فاصغوا واسمعوا قولا حيادا، رسالة الإسلام في أن ينشر الناس الودادا. فالحق لا إكراه في الدين فعوا هذا الرشادا، إن الذي يكفر بالطاغوت شخصا وجمادا، هو الذي يؤمن بالله سدادا، مستمسكا بالعروة الوثقى اعتمادا. بجدواه ونعماه حسيناه حسيناه حسيناه، يخرجكم للنور بعد الظلمات، أوضح في كتابه والسورات. وحسينا وحسينا فطرة من أراد أن يسير ذا الكون نظاما، من شذ عنها قاده إبليس فاختار الظلاما. من ذكر كل وأنثى خلق الله الأناما، قال جعلناكم شعوبا وقبائلا كراما، لكي تعارفوا وتنشروا السلاما. أتقاكم أكرمكم عندي مقاما، فتقواه بقرباه حسيناه حسيناه حسيناه. بآل أحمد الصراط المستقيم، علمنا معالم الدين القويم. وحسينا أقرب ودا كل من قالوا بأننا نصارى، قد قالها القرآن بل بينها حقا جهارا. يذكر قسيسين رهبانا ويرجون منارا، ما استكبروا لكن أقروا بالهدى لهم مسارا. إذ عرفوا الآيات للحق مدارا، أعينهم تفيض من دمع تجارا. فمن شاه ومبداه حسيناه حسيناه حسيناه. رسالة الإسلام منها نستنير، أما أخ في الدين أو خلقا نظير. وحسينا وحسينا